السلام البنات، باش تكونوا لاباس عليكم. اليوم رجعت لكم فيديو جديد. انا جيت ومعايا الميكا ديالي ديال برودوي فيني. عندي بزاف ديال لي برودوي اللي غنبارطاجي معكم، دونك الا كانت لا فيديو كتهمكم بقاو معايا. قبل ما نبدا، بالنسبه للبنات اللي بغاو يعرفوا كيفاش صايبت هذا المكياج ولي ريفيرونس سوا د الروج على ليفر سوا لي فار اللي خدمت بهم عيني، هذا التوتوريال غادي نحطو لكم في انستغرام، دونك نيزيتي با مو سويفر في تما. جو بارطاج با مال دو تروك معكم. اول حاجه اللي عندي هي هاد لو بارفان، سي جادور ديال ديور، سي لو دو بارفان. هذا البنات اللي متبعيني بشحال هادي فو سافي كو سي مون بارفان دو تو لي طون، فوق ما كيتسالي لي كنعاود نشريه. جي ديكوفير ريسامون لا فيرسيون ديال جادور جوي جو بونس سميتو. حتى هي زوينه بزاف، مي جو تروف كو elle est un peu plus l'odeur elle est un peu plus soutenue، ماشي بحال هذا. سي سور جو في لغاشتي اون فوا الاحوال غادي تبدل، غادي نشريه. ما عنديش اون ستوك. بور موا سي ان كلاسيك، ضروري يكون عندي. فوق ما كيسالي كنعاود نشريه. نبقاو في لي بارفان، وساليت هذا ديال اولمبيا اللي كان عندي في 30 ملل سوا او دو بارفان. هذا عندي معاه دو تري بو سوفنير. انا كيما قلت لكم شاك بارفان عندي معاه شي كيفكرني في شي بيريود، اي هذا عندي دو تري بو سوفنير افيك لوي. سي سور غادي نعاود نشريه، مي ماشي دابا باسكو جي بلان دو بارفان اللي خاصني نسالي، اي سي سور كو غنعاود نشريه. ساليت هاد البيبي كريم ديال بيوديرما، سوان انتي روجور بيرفيكتور دو بو. هذا ما عنديش فيه اس بي اف 30. هذا ما نصحكمش بيه البنات، ما زوينش. الا كنتو باغيين ديروا ان برودوي لي بور اونيفي فوتر تان، نصحكم احسن حاجه خذوا الفون دو تان، اولا ما تاخذوا حتى شي حاجه، حيت هاد البيبي كريم التخربيق هذا ما عمرني صراحه طحت في شي حاجه زوينه من غير هذيك ديال الكلينيك. اللي تي با مال، مي ماشي شي حاجه دو اوف، اون بليس كانت غاليه شي شويه. دونك كتبان لكم اولغا كتسرى موراي. دونك الا كنتو فريمون باغيين ديروا شي منتوج اللي غادي على وجهكم، لا ما تشريو فون دو طون ولا ما تشريوش كاع. هاد البيبي كريم فريمون ما زوينينش. كانت كتزيد ليا دغيا في وجهي، و كانت كتزيد لي دغيا في وجهي. الغوندو ديالها ما كانش زوين فريمون، ما عجبتنيش. كتكسلي اجي قولي لهم كوكو. سلام. ساليت هاد لو سوان هذا ديال كلينيك، هيدراتون كونسونطري سوبر اكتيف. هذا صراحه هذا كان بحال شي سيروم، كان زوين بزاف. الترتيب ديالو زوين، قلت لكم ليميت لا تيكستور ديالو بحال السيروم. كان هو ان بو ليكيد، وفيه واحد الكويرات صغيورين اللي فاش كتابليكيو على وجهكم كيطلقوا دوك لي زاكتيف. كان زوين، سي سور غادي نعاود نشري. صراحه لا مارك ديال كلينيك واخا غاليه شويه، مي لي سوان ديالهم او توب دو توب. ساليت هاد لا بودغ ديال مايبلين اللي كانت اون بودغ ليبر. سيتي صراحه احسن بودغ جربتها في لي بودغ ديال الكروند سورفاس اللي الثمن ديالهم رخيص. هذه تلقاوها في مرجان، تلقاوها في لي سوبر مارشي، وحتى عند مالي ماكياج. ما ننصحكم صراحه الا كنتو غتشريوها شريوها من مرجان، باسكو تقدروا تشريوها عندهم الماكياج وما تكونش الاصليه. هذه كتجي على سو فورم دون بودر ليبر. عرفتي دوزات ليا شي عام ونص وانا كنستعملها، زوينه بزاف، خصوصا الا كنتو باغيين تثبتوا بها لونتيسام تحت العينين. خفيفه وما كتخليش دوك الخطيطات من تحت العينين يبانوا. دونك ننصحكم بها الا كنتو كتقلبوا على اون بودر تري فين باش هيت ماتيفي وما كتعطيش اون كوفرون سوبليمونتير، مي كاسماتيفي مزيان. ساليت هاد دونتيفريس ديال وايت ناو ديال سينيال. صراحه هذا هو الدونتيفريس اللي كنشري ونعاود. سي دارنيي طون جربت دوطخ دونتيفريس، اي ديك الساعه بان لي الفرق. هذا الصراحه هو ما كاينش، باش نكونوا واضحين، ما كاينش شي دونتيفريس اللي غيكونوا 5 صفر وغيبيضهم ليك. اباري الا مشيتي درتي تبيض ديال سنان حيت لي دونتيفريس راه ما كيديروش المعجزات. مي هذا فاش كنغسل به كنحس فريمون بسناني نقيين. هو كيعطي ديك لافه ديال البيوضيه، غير واحد السويعه بحال هكا، لانه هو زرق من الداخل. اي يلجو على داك لي سوطون جون في السنان، دونك كيعطي داك لافي ديال البيض، مي سا دور با لونطون. ولكن كونتريرمون لي زوطخ دونتيفريس، هادي لاحظتها فاش بديت نستعمل واحد اخرين، سي كو
ما كنحسش بداك لي في مونطولي كي دور في الفم بزاف دغيا، كنحس بسناني بحال ما غسلتهمش مزيان. هذا صراحه زوين نصحكم به. انا اون فوا نسالي دوك اللي جربت الاخرين، ماغاديش نعاود نشري حتى شي دونتيفريس من غير هذا. ساليت هذا لو دونتيفريس ديال ميرسي اندي اللي كان فيه المذاق ديال الريغليز. هذا سيتي با مال، كان فيه مذاق زوين ديال الريغليز، ولكن سي سورتو جو تروف سي دو تروك اللي تعطيهم الدراري صغار بوغ باش تشجعوهم انهم يحكوا سنانهم وصافي. مي احسن حاجه يشتريو دونتيفريس يا اما د لا فارماسي يا اما هذا اللي وريتكم قبل، احسن من هذا. ساليت عاوتاني هذا البارفان ديال نوسيبي، كانوا وصلوني منهم شي 4 وقيله ولا ما نعرفش شحال هادي، وهذا صافي تري لونطون كو ساليتو كو ما عقلتش عليه. مي جو مي رابيل كو كانت فيهم ريحه د الكول مجهده، ما فيهمش ريحه الريحه فيهم بلوس ريحه ديال الكول كو البارفان. دونك ما كانوش عجبوني من غير واحد قوقي اللي كان عجبني، كانت فيه ريحه زوينه. مي هادو انا عاقله كو ما كنتش كنديرهم، كنت كنرشهم على المخادق ولي كوات، كان كيطلقوا ريحه زوينه في البيت سي تو. دونك ما نصحكمش بهم صراحه من غير هذاك اللي كان في القوقي. كانوا شي 4، خرجوا واحد 4. كاين هذا واحد في الليموني، جو بونس كاملين ساليتهم، بقى عندي داك القوقي كنديرو مره باسكو زوين. مي سينو هادو ما نصحكمش بهم. ساليت عاوتاني واحد اخر بحال هاد الدونتيفريس، هذا كانت فيه ريحه ديال وقيله ديال النعناع. نفس الملاحظه، تقدروا تشريو اي دونتيفريس من غير هذا فيه غير الشكل والزواق وراكم عارفين. ساليت هاد لو فون دو تان سميتو مايبلين دريم واندر نيود. هذا باغمي لي ميور فون دو تان اللي جربت في لي غروند سيرفاس. كنت شريتو عقلي، كنت شريتو من تاتي دوبي ديك تاتي اللي عندنا هنا في لا ريجيون سدات وما لقيتوش في لي سوبر مارشي. بلاتي ساكنين في فرنسا، لا عندكم اون ايدي ملي نقدر نشري هاد لو فون دو تان باسكو كان يعجبني بزاف قولوها ليا. نورمالمون تقدروا تلقاوه ما عرفتش واش في المغرب تقدروا تلقاوه في مرجان، مي مايبلين راه كاينه دونك جو بونس تقدروا تلقاوه. هذا باش كان عجبني، عرفتي بحال اللي تيدير لكم جلده جديده، عنده واحد ليفي سكوند بو، ما كيبانش راكم دايرين فون دو تان ثقيل وداكشي، كيبان ناتوريل، كيضرك غير شويه ماشي شي ما كيضركش الا كان عندكم شي عيوب شي حبوب باين وداكشي، ولكن كان كيعجبني بزاف. كان ما كيتوكسيداش بوندون لا جورني. هذا كنت استخدمته سورتو بوندون ليتي، ماشي هذا الصيف اللي قبل منه باش تعرفوا هاد الميكا فوقاش هي عندي. وكنت كنمشي به، كنت ديك الساعه كندير ستاج وكنت كنمشي به، كندوز طول لا جورني تما، وكان التيان نيكال زوين بزاف. لا عاود لقيتو غنعاود نشريه سي سيغ. البنات لفرنسا الا كنتو تعرفوا فين نقدر نلقاه، ميم في شي سيت اون لين يقولوها ليا. ساليت هاد الماسكارا ديال اسيلا اللي باقا عندي وحده منها، كانوا عقلت انا كانوا صيفط ليا منها بلوزيور ماسكارا. صراحه عاديه، صراحه زوينه، مي تقدروا تلقاو حسن في السوبر مارشي. تقدروا تلقاو ديك الزرقاء ديال مايبلين زوينه، ديك الغوزيه ديال مايبلين حتى هي زوينه. هادي لو تروك اللي معجبنيش فيها هي لو روندو ديالها زوين، كتطول الشفار ما كتعطيش بزاف الفوليوم، ولكن لو تروك سي كو لا بروس ديالها كبيره، وفاش كندير بها كنقيس بها بزاف فوق عينيا، دونك ما كتعجبنيش بزاف. وباقا عندي وحده كنستعملها في لي توتو في لي غاسي لانفيريور باسكو كتعطيهم واحد لا لونغور زوينه، مي سينون لا سالات لي ما غاديش نعاود نشريها صراحه. ساليت هاد لو سبراي هذا ديال ميرسي اندي. هذا غافريشيسون، ولا تقدروا تثبتوا به المكياج من بعد باش كيخلط لي بودغ مع الفون دو تان ما يبقاش داك اللف مغبر في الوجه. كان عادي تقدروا تشريو اي او تيرمال، ميم ديك القرعه الكبيره ديال ايفيان اللي كاينه كتباع في لي سوبر مارشي، سي لا ميم شوز. هذا فيه الريحه، وخا صراحه انا ما كيعجبنيش نستعمل منتوجات اللي نحطهم على وجهي يكون فيهم بارفان جد، باسكو ما عرفتش شنو يقدروا يديروا ليا لوجهي، دونك فوالا. مي سينون il était bien، مي ما غاديش نعاود نشريه. ساليت هذا الجل دوش هذا ديال لافاني من عند كارفور، ريحته زوينه ما كينشفش اللحم. الثمن ديالو رخيص، واش شفتو بشي اورو ولا شي حاجه تقدروا تلقاو جو بونس بشي 15 درهم ولا 20 درهم في مرجان في كارفور باردون. كان مزيان، جو بونس غادي نعاود نشري واحد اخر. كتسمعوا طين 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 باسكو ساكنه حدا واحد الكنيسه. وهذه شحال ما عرفتش علاش ولات شاك جور منين بدا الكونفينمون ولات كتصوني مع 7:30 العشيه، ما عرفتش علاش. المهم
بارونتيز فيرمي. هذا مزيان لقيتوه جربوه، علاش لا، فيه بزاف دي سونتور. كنت شميت واحد عندهم ديال الخوخ، جو بونس غادي نشريه، مي حتى يفوت هادشي هذا. باقي عندي لي جيل دوش دونك شو با بريسي بور سورتير. مي هذا كان زوين صراحه، ودوز لي مده شحال هو عندي، كتحتاجيه شي شويه وكيروي. ساليت هاد الماسك غومون ديال سيفورا، هذا كان زوين بزاف. هذا بالروز جو بونس صايب بالروز. هو ماسك كديروه على الوجه، كتخليوه ينشف شويه، ومن بعد كتجيو كتحكوه وكيولي على شكل حبيب، بس كيدير لكم غوماج زوين بزاف البنات. الا لقيتو شريوه، زوين بزاف. كان كيعطي واحد النضاره للوجه وكيحيد كاع دوك الجلود الميته سون اغريسي لا، حيت دوك الحبيبات اللي فيه تري فين وما كيجرحوش لابو. اون بليس هو ماسك دونك il hydrate en même temps. نصحكم به بزاف. هو كيفاش داير. ساليت هاد لو ديودورون ديال دوف، اللي كيجي بحال هكا كيدور فيه بواحد، ما عرفتش واش يبانوا لكم، واحد التقيبات بحال هكا. احسن لي ديودورون اللي جربت غون سورفاس هما هادو ديال دوف، ماشي هادو اون بارتيكولي، كاع لي ديودورون ديال دوف ونارتا هما اللي كيشدوا نهار كامل. سينو اون فوا كندير شي واحد اخر ما كيشدلياش. هذا كان واعر وريحته زوينه. الريحه ديال دوف راكم عارفين ديك الريحه النقاوه زوينه بزاف. والحاجه الوحيده اللي خايبه في هذا الشكل هذا، جو بونس المره الجايه غنشري حيت هذا سو فورم دو كريم، خاصكم تبقاو تسنوا حتى يبسو حتى يبس وعاد تلبسوا. سينو الا كنتو كتلبسوا الكحل، انا كان عندي واحد الوقيته كاع لي شيشورت ديال الكحل فيهم طبايع ديال هادشي هذا. دونك هذا هو لانكونفينيون ديال هذا الشكل اللي فيه كريم هنايا. ساليت هاد الشامبوان ديال السيف، هذا كنت جربت لابخي شامبوان ديالو الماسك، كان مزيان. هذا شريتو ا بليزيور ريبريز صراحه حيت كان عجبني بزاف، كان موافق ليا شعري. كيقول لك هذا بور دي شوفو بلو فور دي راسين جوسكو بوينت بلا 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 بلا. مي انا صراحه كانت سورتو عجبني، لان كينقي ليا الشعر مزيان وما كيخليش ليا القشره. وانا فريمون قلال لي شامبوان اللي ما كيخليوليش القشره. احسن واحد كما قلت لكم من الاول ماشين هو هذاك هيدن شولدرز. مي حتى هذا صراحه كان زوين وريحته زوينه، ما كيخبل ليا شعري، كان كيدير لي دو جولي بوكل فاش كينشف ليا شعري. دونك فوالا. جو بونس الفيديو غادي طويله، دونك غنحبس هنا. باقي عندي داكا ديال المنتجات، غنصوركم في فيديو واحد اخر ان شاء الله. نقول لكم عجبتكم الفيديو ما تنساوش تخلي لي دي بوس بلو وتابوناو في لاشين وخليو لي ان بتي كومونتير. وما تنساوش تمشيو تشوفوا ماكياج ديال صايبتكم في انستغرام، قولوا لي واش عجبكم ولا لا. نقول لكم تهلاو في راسكم بزاف، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي.